بس شويه الونس دول بقى ناقصهم حاجه مهمه جدا، اوردر دليفري عشان خاطر شويه سندوتشات كده وشويه مخلل وحاجه ساقعه، ونكلم رماح نقول له جيب لنا طبق حلويات شرقيه عشان نحلي ونسهر براحتنا بقى. يا لهوي، انت ما فيش حاجه عندك بتحلي غير بالاكل؟ ايوه، ما هو هو ده الطبيعي يعني. هو في حاجه تملى فراغ الروح غير الاكل؟ ما ديكي شايفه الحب مش جايب همه اهو. يعني انت عمرك شفتي فرخه مشويه تسيبك وتروح لطبق حد تاني؟ موتيني يا شيرين.